قابلت نفسي وأنا كبيرة. هي كانت في عام 2030 وأنا لسه في 2026. هي كانت عايشة في بلد أحلامها دبي وأنا لساتني في تونس. هي خلصت بكالوريا وأخذت شهادة البكالوريا وصارت YouTuber وتسوي إعلانات. أنا لساتني بكالوريا ولساتني في بدايتي مع اليوتيوب. هي صار عمرها 21 وأنا لساتني 17. هي سوت كل شيء اللي كانت عم تخطط له وهي عمرها 17، وحققت ربع أحلامها وأنا لساتني عم خطط وعم ابني لمستقبل كتير حلو مثلها. وآخر شي بدي أقول لنسختي المستقبلية إني كتير فخورة فيكي إنك حققتي حلمك وصرتي YouTuber معروفة ومشهورة، وأخذتي البكالوريا ورفعتي راس أمك، وبدي اتشكرك لانه اي شيء خططتي له انت بعمر 17 كبرتي وحققتي واثبتي للناس اللي قالوا لك انك ما رح توصلي باي شيء من اليوتيوب، اثبتي لهم لانك تقدري وحطيتي في عقلك انه ما في شيء مستحيل. ففخورة فيكي وبتمنى لك الافضل، وبتمنى لك انك تحققي احسن من هيك، وانك تشتري بيت لامك وبيت لك انت، وتشتري private jet. بحبك يا نور.